وبركاته. كيدايرين المتابعين ديالي؟ ديروا مع صحتكم، كلشي بخير هاني. نتمنى من الله تكونوا بخير على خير وصحة جيدة يا ربي. ديروا مع العائلة والوليدات، وسنة جديدة إن شاء الله تدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر، باش ما تمنيتي يا ربي. والله يسهل عليكم والله يدخل عليكم إن شاء الله عام جديد صحيحة وبالراحة وطولة العمر يا ربي. وباش ما تمنيتو خوتي المغاربة كما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن كاملين، واللي مريض الله يشافيه الله يعافيه، ويا ربي يدخل علينا هذا العام بالرحمة إن شاء الله لينا وجميع المسلمين يا ربي. الله يخليكم لوليداتكم ويخلي لكم صحتكم يا ربي وفين ما كانوا. والصراحة كنتمنى من الله اللي باغي ليه شي حاجة الله يسهل عليه يا ربي. وهادشي اللي كاين متابعين. كيشوفوني هنايا راه جينا الفترة عاد جبت معايا انا ويوسف ومنى، جبت ليهم بيض، جبت لهم اومليطات ولا خبيزات. صراحة عينا من الفطور ديال الدار، قلت لهم نخرجكم عند الحلابة مسطرة. ايوا هذا ما كان الخوت. هو بيضاوي بيضاوي. قول لهم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ لاباس عليكم الآخر. شوفي، قول لهم لاباس عليكم. لا عليكم. كيما شفتوا منى ويوسف خديت لهم هاد العصيريات عاوتاني. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين ديالنا. ربي. يا ربي. ربي ربي بابا دابا. هاد مول المحلبة هذا قريب لينا، ديما كنجي نفطر عنده، ماشي ديما، بعض المرات صراحة، وعزيز عليا، كيصايب داكشي زوين. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين ديالنا. شوف شريت l'avocat، شحال هادي ما بقيت شربتها، جيت اليوم غنفطر l'avocat هانتوما مع البيض. المتبعين ديالي، كما شفتوني دابا جيت عند مول البيكالات. يوسف فاضحني على البيكالا، دابا شي شهرين هو فاضحني عليها، ودابا ربي يسهل وغناخذوا ليه شي بيكالا من عند السيد هذا. هانتوما واحد السيدة الله يجازيها بخير، الله يخلي لها صحتها ويخلي لها وليداتها، هي اللي مسكينه الصراحة صيفطت لي الفلوس وقالت لي خذي ليوسف بيكالا. مع كنت كنحط شي فيديوهات وهو كان كيقول لي باغي ماما بيكالا، الله يجازيها بخير، وهي اللي صيفطت لي مسكينه الفلوس وقالت لي خذي ليوسف بيكالا وفرحي وليدك كاع ما تخلي ليه في قلبه. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين ديالي. ودابا حنا راه جينا عند مول المحل ونشوفوا ليه البيكالا. كيما شفتوها هانتوما شفنا ليه هادي. يوسف قول لي كي جاتك؟ وين؟ عجباتك؟ ودوي معايا. آه. ياك؟ شوف فيا، شوف فيا، شوف هنا، قول للمتابعين ديالنا كي جاتك، قولي ليهم. جاتني زوين. ياك فرحتي بها؟ آه. مزيان. كما شفتوا هاد المول المحل عنده داكشي زوين كاين في القيصريه. ايوا هادشي اللي كاين. ما عنديش. قول يوسف كي جاتك البيكالا، قول المتابعين جا. زوينة. قول لديك السيدة الله يجازيها بخير. يا بخير. شوف قول لها شكرا ليها بزاف. شكرا بزاف. ماما شوف. ماما. باش كتعرفوا المتابعين الدراري الصغار واحد ما كيسكت واحد. منى شافت يوسف باغي بيكالا راه بدات تبكي، راه تابعه ايوب وبدات تبكي حتى هي. ماما نسيت. ايوا هادشي اللي كاين. كما شفتوا معايا حنا دابا جينا للدار وكاينه واحد الشمس، اش غنقول لكم، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. المهم بيكالا هاي خديتها يوسف وفرحان بيا يا خوت، فرحان بيا ولدي ما قاده فرحه، وعرفتوا شحال هو لاصقني عليها. الله يجازي هاد السيدة بخير والله يخلي لها صحيحتها ويخلي لها وليداتها. فرحت لي يوسف، الله يفرحها في الجنة يا ربي. صراحة الله يكثر خيرها يا ربي، والله يجعل ربي يسهل عليها. وخديناها هانتوما، خدينا لي شوية كبيرة باش يبقى يكبر ويبقى يلعب بها. انا عجباتني وخديناها في هذا اللون، اختاروا ايوب. ايوا هادشي اللي كاين المتبعين. ومنى اش غنقول لكم على منى؟ منى الخوت ولات باغا هادي باغا هادي باغا هادي، وداكشي شوية غالي صراحه. مشيت ديتها عند واحد السيد كان في قيصرية كيعرفوا ايوب، خديت لها ديك المونيكا ديال 10 دراهم ديك الكبيرة وببنتها خديتها لها، قلت لها صافي انا خديت لك مونيكا، وخديت لها واحد اللعبة واحد اللعاب تما دايرين 260. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كما كتعرفوا راه الدري صغير ما كيسكت، الدري صغير حتى هي قالت لك شري لي بيكالا، قلت لها لا بنيتي انت باقا صغيرة، قالت لك لا كما شريتي ليوسف شريتي انا بيكالا. ايوا هادشي اللي كاين. ودابا راه ملي جينا للدار كنقول لها انت شوفي لا هادي ديالك لعبي بيها، قالت لك لا راه ديال يوسف، قالت لك انا باغا ديالي. ايوا هادشي اللي كاين صراحه. السيدة اللي خداتها ليوسف، هاد السيدة هادي الله يجازيها بخير، حتى هي عندها وليداتها صغار. قالت لي شوفي راه تا انا وليداتي تا هما راه العين اللي شافوها يبغيوها، كاع اي دري اي وليدات صغار اللي شافوها يبغيوها. دابا يوسف كيشوف الوليدات في الزنقة كيلعبوا كيجي يقول لي باغي ديك الحاجة باغي ديك الحاجة. كاين الدراري الصغار كاين اللي كيعطيو وكاين اللي ما يعطيوش الحاجة ديالو. ايوا هادشي اللي كاين. قول للمتابعين كي جاتك بيكالا يوسف؟ زوينة. فرحتي بها؟ اه. قول لهاديك السيدة شكرا بزاف. شكرا بزاف. ولا فرحتيني. فرحتيني. يلا طلع وبين ليهم، طلع طلع. يلا جينا وحيدنا الحوايج ديالنا، يلا سير وري المتابعين ديالك. هانتوما يوسف، ها برافو. يلا سير بايدر وري ليهم. كما قلت لكم المهم جينا حيدنا الحوايج، بدلت ليوسف منى. ايوا دابا ها هو راه كيلعب. يلا بشوية. نتوما شوفوا منى كي مقلقة، مالك؟ يلا تعالي دابا ناخذ البنتي حتى هي وحده ان شاء الله. زين مالك؟ قولي مالك. راها مني جات البيكالا وهي مقلقة، مني جات البيكالا وهي مقلقة، قالت لك حتى انا باغا بيكالا. انا واش بيكالا؟ يلا بلاشي حينزل يوسف، خلي اختك تطلع حتى هي. علاش؟